السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، j'espère كامل تكونوا بخير. اليوم عدنا لكم من حلقة جديدة في سلسلة جراند الحياة الواقعية l'équipe. عدنا لكم من حلقة من سلسلة جديدة l'équipe، اللي هي Arab Samp RP saison 2 l'équipe في الشبابه. مرحبا بكم كامل في هذا ال serveur l'équipe. تلقاو رابط Discord تاعو في ال description، وال IP تاع ال serveur تلقاوه في الكومنتيرات l'équipe. مرحبا بكم كامل في serveur جزائري قوي جدا يا l'équipe. ان شاء الله يعجبكم ال serveur l'équipe. بياري les gangs، المهاوشات، العصابات l'équipe. مرحبا بكم l'équipe، وان شاء الله تستمتعوا معنا في ال RP الحياة الواقعية l'équipe. اول حاجة اللي هي كي تخرجوا من هذا المقر spawn، تروحوا لهنا، ديروا rent، تكرو moto خاوتي. باش تشعلوه ديروا deux هذه ولا تكتبوا /EN يتشعل l'équipe. ها هكا ويتشعل. و l'équipe مرحبا بالجميع. صبروا انا l'équipe، تروحوا بال moto هذا. اول حاجة l'équipe، دوك نوريكم وين جاي ال miner. صبروا خاوتي، نروح بالكوازاكي تاعي تاع ال gang l'équipe. واللي حاب يدخل ال team تاعي واسمها ولا gang تاعي واسمها Loyal، مرحبا بكم l'équipe، برك ديروا test ومرحبا. تقاروا الموتور تاعكم l'équipe. حاجة نسيناها قبل ما نقولوها لكم l'équipe، نسينا نقول لكم حاجة l'équipe. البلدية راهي مغلوقة، تسمى ما تقدرش تجيب ال permis ولا اي حاجة. تكتبوا slash، شوف، تكتبوا هكا slash rep ال ID تاعك، مثلا كان واحد ولا كذا وكذا، تكتب /REP، هذه rep report يعني rep. Bon l'équipe، تكتب له ارواح ارواح admin زرب اني جديد، ويجي ليك تكتب accept. خوتي كي يجي ليك قل له مثلا خصني permis، خصني carte nationale، راني جديد admin. و l'équipe نستعرض لكم ال serveur. بعد ما يعطيك carte nationale و permis باش تقدر تسوق ال moteur l'équipe، تروحوا لهنايا عند هذا السيد الكريم، تروحوا لهنا تكتبوا start، ما حبش ليك /stop run، ديروا yes، تعاود تجيكم هذه، ديروا start وابداو تخدموا على روحكم. طلعوا هذه l'équipe، ديروها في الخانة الحمراء ويعطولكم دراهم. مبروك عليكم، يعطولكم وش ديتو. خوتي، هذه البلاصة اللي تشرو منها الطوموبيلات، كي يتلموا دراهم تشرو بها الطوموبيلات. تروحوا هكا l'équipe وطوموبيلات، ديروا هكا يجيكم bike، حبشي واسمه، حبشي اسمه دراجة، لا لا، normal vehicle، classic، خير style اللي يعجبك وشري خوتي. مثلا normal air cat، نتوما زعما راكم جدد جيبوا air cat خوتي، بو air cat ولا 700 هذه كومبيس، خيروا لي تبغيو l'équipe المفيد. و l'équipe دوكا نوريلكم البقالة وخلاص الفيديو هيك. بو خوتي اذا راك حاب تشري زعما skin، اصبروا l'équipe، هاي ليك محل تاع skin، كاين دنيا يا l'équipe، كاين دنيا محلات، ما تقلقوش l'équipe. صبروا دقيقة، انا ممكن شوية، صبروا. ديروا join، بالكو تغلطوا ديروا buy، parce que buy شغل تشري، راك فاهم. دير enter تدخل، ينقصولك غير 1 دولار، ما فيها والو. تروح لهنا يا خوتي، صبروا خاوة صبروا، تروح ال shopping clothes، بالك تغلطوا تروحوا ال deuxième، بعد تخيروا skin اللي راك حاب تشري. هذا غالي بزاف l'équipe، ديروا هذا هذا هذا، خيروا خيروا، المهم نتوما و skin كم. ديروا select، زعما راك حاب تشري هذا، دير select، ما تخرج لك، روح لخانة deuxième وشري. وبخصوص ذي البلاصة خاوتي، هذه البلاصة وين تشري بيها ماسك، تليفون وكذا صوالح هادو GPS. خليكم. ديروا join enter، ينقصلكم غير 1 دولار. يا لاق l'équipe، تروحوا هنايا تسناو شوية. مثلا تشري موبيل، اشري، دير buy، دير هذه buy buy buy، تعرفوا معناتها buy يعني اشتري. Directeur، GPS، masque، rope، rope يعني شغل كي تمينوتي واحد، راديو، كاميرا. شنو واش بغيتو وباش تخرجوا تعبزوا يقراك ولا يخرجكم واحد. Bon خوتي، هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو. اذا عجبكم ال serveur مرحبا بكم، وراح تفرحوا معانا، تدخلوا بياري gang. وش حبيتوا خوتي؟ وش حبيتوا نتوما؟ اكتبوا لي في les commentaires وتفاهم مع صاحبي هذاك اللي مول ال serveur ويدخلكم. و peace l'équipe. قبل ما ندير لكم peace خوتي، ما تنساوش تحطونا like واشتراك في جرس التنبيهات. وخوتي ما تنساوش كي تدخلوا لل serveur روحوا لل Discord، قول اكتبوا في الشات تاع ال Discord IP، يخرج لكم ال IP وبلاصو في SAMP. ومرحبا بكم تلعبوا معنا role play، مرحبا بالجميع خوتي، و peace، اتهلاو في رواحكم.